بسم الله الرحمن الرحيم ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر كرتين ينقلب كرتين ينقلب إليك البصر إليك البصر خاسئا وهو خسير خاسئا وهو حسير خاسئا وهو حسير كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا ولقد زينا السماء الدنيا ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها अगर वक्त करेंगे तो हा जबर अलिफ हा सब पढ़ेंगे वजअलनाह नहीं करेंगे वजअलनाहा रुजुमा लिश्शयातीन وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير
إذا ألقوا فيها إذا ألقوا فيها إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا سمعوا لها شهيقا سمعوا لها شهيقا إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور وهي تفور وهي تفور إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا